حشوش وتحس قريب منك صعب تشوفه وما تحبوش بالضحكة اللي على جبينه ربنا جنبه بيعينه هو ده يبقى الشعب المصري للي ما يعرفوش. قررت ان انا انزل النهارده اقول لهم كل سنه وانتم طيبين واعرفهم ان احنا مقدرين جدا وبنقل لهم صوت كل الناس على وقفتهم وادائهم للواجب بتاعهم. كل سنة وانتم طيبين. كل عمر الشعب ده ايد واحدة والفي ربط واليوم الدين الشعب اللي في وقت الشدة دايما عارف سكته فين واللي بإذن الله بيتحدى ناس بزنها حب كارهين شعب أصل معدن وتاريخ طبعا هم المصريين بنحبك يا ريس وبنحبك يا مصر بجد عمرنا ما عشنا العهد ده وتعاملنا بجد بالاحترام ده وبالأدمية دي معايدة جميلة جدا من أحلى ناس هي اللي حميانا في البلد كل سنة وانتم طيبين وشكرا جدا على التواجد الأمني والأمن اللي احنا فيه شعب مقدر قيمة بلده وشايل لها 100,000 جنيه على حبها من يوم ما اتولدوا جيل بيسلم رايا الجيل حسة نفس عزيمة قوية موضوع مش محتاج لدليل عيد سعيد عليكم وعلى الأمة الإسلامية كلها كل سنة طيبين وبلدنا بخير والدنيا زي الفل إن شاء الله كل عام وانتم بخير وإن شاء الله في تقدم وازدهار إن شاء الله سنة وانتم طيبين خالص رجالة ولاد رجالة إيد تحمي وإيد شغالة مصر وراسه لفوق مرفوع وسط النار بيفوق سنة وانتم طيبين وكنت أخيركم على مجهود اللي انتم عاملينه في البلد ويا رب يحفظ مصر دايما نشكر الرئيس على كل الجهود اللي بذلها وعلى كل الطرق الجديدة اللي عملها وعلى المجهود الكبير اللي بذله كل سنة ومصر كلها طيبة والرئيس طيب وخير وربنا يحفظها رب مصر وربنا يحفظكم ويحفظ الشرطة حاجة جميلة اللي أنا شايفها أنا والرئيس السيسي طيب وبصحة وعافية والإنجازات مستمرة وكل اللي اتعمل احنا حريصين عليه كل سنة وانتم طيبين ربنا يحفظ عليكم يا رب كل ايامكم خير وبركه وسعاده كل عيد بتقول لنا كل سنه وانتم طيبين قلنا نسبقكم المره دي كل سنه وانت طيب حضرتك كل سنه وانت طيب طبعا هم المصريين